فيروس كورونا بكل صراحة، واش راك سامع عليه، واش تعرف عليه، وكيفاش تكون الوقاية منه؟ كوتشينا. صدمة كبيرة يا والقلب ياك عندي جاب حيرة قلبي. تتحاربوا بالتشينا؟ بتشينا. كثير. لا ماكش مليح. تاكل تشينا؟ ناكل تشينا. وعلاه فهمني. فيها vitamine C تحبك شوية بالك من باش ما يقيسكش كورونا. بالك. راني شاك sûr. تعاني من الزكام، تشعر بصداع أو حمى، باين باللي عندك كورونا. كوتشينا. تشينا. كل تشينا. تشينا تشينا تشينا. فيها vitamine C. ما تخافش، كل تشينا للقضاء على كورونا. ولك 5 سنين صار لك ما بوستيش، مالك اليوم صار لك 3 ايام دابك في بوس، ما في خرا قلنا، ما في كورونا قلنا. انا نتزوج بوحده قوريه خو. علاش خيرت؟ ما عندناش زين حنا خو. صرفت 90 مليون باش تاكل frites omelette. جيب هدا لك العجوز. يضربوا لك على تاع حوايج. يضربوا لك على machine à laver. انا راني نحس بيا واحد يخنق بيا. بنت بلادك تربي لك ولادك عدينا على الطاعة اخويا، ما تقعدش بيا يا اخو تروح تجيبها وحده قوريه ومن بعد هذيك مشاكل بزاف يا اخو. انا ماذا بيا نديها بنت بلادي، و surtout يا اخو انا نجيب هذيك من الجبل يا من البلاد. من البلاد direct يا طيب، تغسل دير كلش يا اخو. وحده قوريه اخويا. علاش حبيتوا هذا قوريه؟ parce que قوريه تفاهم معايا ما في الدار. صعبة بلادي ما شكيتش. انت راك تشك باللي بنت بلادك ما تفهمش معايا؟ ما تفاهمش مع officiel. علاش؟ علاش؟ قال لك ما تخرجوش من الدار على جال الفيروس تاع كورونا، ورانا نشوفوك برا انت الحاج. كاع الناس راهي برا. بوس على كف، بوس يا حبي. ايه بوس على كف كف. وانت هيك بوس على كف. ادم بوس على كف. الحمار، شوف اللي عادة، شوف اللي عادة مال الحمار. النهار الاول تاع ال tournage تاعي، le jeu c'était لازم نصدم في البيرو تاع سي حسن وهي la secrétaire، وجيت ضربتها هكذا بال coude باش على عالي. سمحيني. غادي تضحك. باو. هذه ما تزيدش تهضرنا عليها، راك باغي تهبلنا، راك ترجعنا فينا الهوليوود، ولا تشوف فينا ميكيات، ولا مش عارف تشوف فينا جراندايزر ينطلق، ولا مش عارف واش تشوف فينا كاع. لا اله الا الله محمد رسول الله. على ما لبستهاش؟ ما لبسش انا، نتنعم الهواء تاع ربي، حاله نقية، شوف نهار الشباب وكذا، ماشي تاع كمامه. غبروني في الدنيا، هذا هو البيان. لا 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 عمري لا لا طار طار. صدمة كبيرة يا والقلب. مريم، تتزوجين برجل شباب وزوالي ولا ماشي شباب وعنده دراهم؟ علاه ما نقدش نلقى واحد شباب وعنده؟ ان شاء الله بربي. طيح لي ونطيح لك، طيح لي ونطيح لك خويا. لما بغيتش تسمع الطيحه روح الله يسهل. 2020 20 فاطمة فاطمة فاطمة. 2020. تحية للناس تيارت. سنة سعيدة 2020، سنة سعيدة 2020، سنة سعيدة. لا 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 باغي.